اي يا بطني، اي يا بطني، كتلتني الطماطة، الطماطة، الطماطة كتلتني. اي، اوه، بطني، كتلتني الطماطة، طماطة كتلتني. منصور. سلامات. ولك الطماطة، الطماطة. اي، انا اسنانك تحملون حمل. اي. يلا فوق. ليش تحملون؟ انا عندنا حمل نيسان مال طماطة. اي، منين حملتوا؟ اي، حملناه من بهبهان نوديه صوب شلمشه. اي، ضد من هناك اقول لك نعبره بوقه غشق شان اخواننا العراقيين. لا لا. دا اسولف خو. لا، بطني وايد. انت خليني اسولف. ايه. دا اسولف لك. الطماطة وايد. ايه، دا اسولف لك، اعطيني مهله. يلا سوا. ايه، الحاصل حملنا طماطة من بهبهان الى صوب شلمشه. ايه. ببوقه. الحاصل شوي هناك قضتنا الشرطة. ايه. إيه. شرطة المرور. لا، الشرطة المرور ما لها غرض بهاي السالفة، الشرطة قضتنا، غشق احنا محملين. ايه. شنو عندكم؟ طبعا قال وين مودينها؟ بعد ما قدرنا نكذب، كنا عم تاخذون الصراحة، احنا نريد نعبرها للعراق. ايه. هيك كرونا. النوب هذا الشرطي قال انا تاريخكم وحده. لشنو؟ قال كنت تاكل لك صندوق طماطة. هنا. اي، لو ما كان السيارة. وش سويت؟ بعد صرنا مجبورين. وانا انزل لك على الصندوق الطماطة وكلها كليته. احسن. كليته اما بطنته يعني. بس هسه انا ما حاتب نفسي. ها؟ حاتب بن ناصر، ناصر. ايش مالك يا ناصر؟ صدق معه؟ اي، ناصر بو شنو؟ ناصر بو محمله نيسان متروسه فلفل.